شبيبة، اليوم فيديو مع هاد ال Polo un peu spécial. Le truc spécial تاعها c'est la couleur. معنا اليوم نادر. السلام عليكم. Ça va صاحبي؟ لاباس، bien. نادر découvra dernièrement la chaîne YouTube، ما كانش على باله بلي تيكزيستي. وانتوما كيما نادر، لا بغيتو تبريزونتو la voiture تاعكم، تسلوا لي في انستغرام، نديرو rendez-vous، نديرو une petite vidéo sympa. نادر خويا، بولو هذه ما شاء الله خويا. يبارك فيك. Est-ce que كنت تحوس عليها هكا، تحوس تشري على بولو ولا Pas forcément, pas forcément, parce que au début كنت باغي نشري 208 بيجو. واه. ايوا كنت عاوز على 208 هكا، نشوف 208، كنت قالب عليها شغل HDI منا فيها plein d'options. واه. ايوا تلاقيت مع واحد صاحبي، شغل كان عنده بولو، كنت عنده 208 2016 في عامها. قال لي bon، قال لي تسعفني، انا غير خديت 208، قال لي كاع مشي l'auto. Très bien، بصح علاه ماشي l'auto؟ Parce que شغل même الركبة تاعها c'est une Peugeot، تقعد بيجو، تقعد une française. شغل الركبة تاعها صراحة c'est pas. المهم c'est des goûts، كاين اللي يبغيها وكاين اللي ما يبغيهاش. OK، très bien. ايا دمرني، قال لي زعما علاه ما تشوفش بولو. واه. ايا au début ركبت هكا، قاعد نحوس، لقيت بولو. شو كي ركبت فيها فهمت la différence entre une Polo 208 direct. هاي نسيت بلي كنت حوس على 208. تسمى الحاجة plus اللي اتيراتك c'est l'habitacle؟ C'est l'habitacle، c'est شغل لعبتها رايحة premium. واه، les détails. Les détails، ال volant en cuir شباب، القعدة شابه، ال tableau de bord عالي. واه. ايا الاولى كنت باين نشري هذيك ال Life. Très bien. نحوس هكا على une Life منا حتى ديكوفريت هذه، شفتها في واد كنيس في تلمسان. واه، طرت عليها direct. السيد كان عايف la couleur. لا، ما كانش عجباته. كانت عجبته. هاد le point نهضروا عليه صاحبي، les Algériens يخافوا من les couleurs. ما تخافوش من les couleurs. Justement. C'est beau، الله يبارك، كيما تشوفوا هذه magnifique، distinguer، راك شايف. واه، العقلية تاع بكري هذيك راحت، صاير فاهم، يقول لك ما تنباعليش وكاع. اسمح لي، بولو كيما هذه انا نشريها directement. وكاينه حاجة، les jeunes تاع دروك راهم يبغوا حاجة spéciale ما تشبهش كاع الوطن. Tu diffères, tu es différent par rapport aux autres. Très bien. Par exemple كحلة ولا grise ولا ما واه، donc احكي لي على الموديل هذا، c'est quoi exactement؟ هذه c'est Polo Cara série 2015. Très bien. La différence هي بينها وبين la 2016 c'est quelques options. Par exemple caméra de recul rabattable. واه. تجي كي فيها ال boîte manuelle، فيها boîte automatique، هذه فيها boîte automatique DSG à 6 rapports. Voilà، وثاني spécificité la couleur و la boîte تاع هاد ال Polo DSG. Elle est accouplée à un moteur 1.6 MPI 90. 90. زعما c'est largement suffisant. واه. باش تمشى ولا باش دوبلي ولا زعما c'est vraiment largement suffisant. Très bien. كي هضرت على le point هذه باش دوبلي et cetera، la puissance ماشي غير في الجري وكاع، la puissance تزيدك في le confort تاع la conduite. Voilà, exactement. L'auto. Même ال mode un sport. Très bien. انا دروك راني ندور ب l'auto تاع الشيباني 206 1.1 60 chevaux صاحبي. عباك le manque de puissance، surtout كي تشم العقبة خويا، c'est stressant صاحبي، c'est angoissant. واه، تقعد شغل انت راك باغي اللي تقدم و même temps تقعد تحسب في الموتور تاعك. Exactement. Voilà, très bien. Donc عجباتك، صوتيت عليها direct صاحبي؟ Direct، رحت عند السيد في تلمسان جبتها، قلت له bon غير تعرف دير l'auto، راك شايف. Directement. Bon هذه تاعي، c'est bon، تفاهمنا ورحت ديتها عليه، الحمد لله، زعما عندي في 4. Très bien. Côté extérieur, est-ce que كاين différence بينها وبين les modèles الاخرين؟ Pas forcément، هي elle est reconnaissable الحاجة بلي parce que هذه c'est Polo, c'est la série restylée. واه. ماشي البولو الاولى. Très bien. Donc كيف تعرفها في les LED avant. 306 بزاف شابه، الله يبارك. اه، ما شاء الله. Voilà، زيد كمل. تعرفها شغل ب les LED avant، pare-chocs اللي un peu différent تاع l'arrière وتاع l'avant. Les antibrouillards يجوا غير في هذه ولا كاين في الاخرين ثاني؟ لا، يجوا فيهم كاع les antibrouillards، ولا كاين des trucs جايين brillants اللي ما كاش في الاخرين. باش روماركيت فيها ال chromage. Voilà، تعرفها بلي c'est une Cara. Très bien. Par rapport à la Match 2. صاي، و les options اللي فيها كاين في الاخرين ولا كاين différence؟ زعما عندها كلشي، c'est largement suffisant كاع صوالح، système multimédia، شغل la conduite فيها détecteur de fatigue، فيها كلشي كاع les capteurs هذوك تحوس عليهم، زعما vraiment فيها Régulateur. Régulateur de vitesse. واه. كيما تبغي. نكومباروها بال les concurrents تاعها اللي كاينين هنا في بلادنا، par exemple Ibiza. Déjà كومبارينا Polo، bon Polo التالية، ماشي التالية، l'avant-dernière، مع ايبيزا. اللي ما شافش الفيديو يروح يشوفها. Question تاع confort. Question تاع confort, c'est une différence premièrement في ال tableau de bord. واه. ال tableau de bord Ibiza جاية شوية مزيره، تحسبها بلي ضيقه صغيرة. واه. وجاية لعبتها شغل design تاع des jeunes، بصح هذه لا، جاية simplicité تاعها هي اللي زايدة فيها النص، شي جاي simple. واه. Très bien présenté، عندك la climatisation، écran كبير. واه. تريح، راك شايف. Le volant هذا ال volant تاع la Golf 7. واه. تبدلت هي كي تروسيلات، بدلوا لها ال volant، بدلوا لها les commodos، بدلوا لها même les compteurs. Très bien، سما تحس l'intérieur plus fini. Voilà، زعما très bien fini كيما يقولوا. Très bien. انت راهي مساعداتك سما في السوقه تاع كل يوم وكاع. زعما je pense que y a pas mieux. ياك. زعما موراها تجي la concurrente تاعها، انا pour moi direct c'est l'A1. l'A1. واه، اللي plus زعما les options هاد الصوالح. انا pour moi زعما Polo c'est une voiture de tous les jours، ما كاش خير. ياك. Par rapport aux صوالح تاعها، la pièce تاعها رخيصه، elle est disponible، كلشي كاين. C'est bien, elle est bien, oui. Très bien. Par rapport اللواطا اللي كسبتهم الاخرين؟ Avant elle كنت نسوق une Ibiza T1 6 TDI. زعما elle est فيها couple كبير، فيها مشيه كبيره. La différence بينها وبين الايبيزا c'est المشيه. TDI تعجبني la tenue de route تاعها. اه، تخلع. حسيت ال châssis plus rigide. على حاجة انا ماركيتها بيناتهم، عندك جولف حمراء. اي جولف حمراء، الله يبارك. La différence بينها وبين في الموتور، زعما هذا 1 6 90، الاخرى 1 6 TDI 105، il est plus couplé، فيه turbo. Très bien. بصح الاخرى تعطيك الدمره. بصح 180 تحبس، صاي ما تزيدش تحس بديك الجبده تاع، صاي تكمل. ال maximal تاعها هي تجيب 200 وكاع، بصح ماشي 200 تاعها نيشان، fiche technique 188. Une citadine، pas besoin باش تكون. بصح هذه لا، هذه les rapports طوال. La reprise développa مور كيما يقولوا مور 3500 tours minute، بصح تبلع 200 direct، هذه اللي خلعتني فيها. ياك. Par rapport ال moteur تاعها صغير. Bon، رانا نقول لكم كيما هكا صافي بادي تروحوا تجروا direct. اه bien sûr، انا واحد من الناس vraiment vraiment ما نجريش، نتمشى بلايك، زعما خاطيني كاع la vitesse وهاد الصوالح. شو راه تجيك des fois تبغي تطلع شوية الادرينالين. هذه هي، هذا ما كان، tout simplement. راني شايف بلي درت لها des jantes ماشي تاعها. واه، j'ai changé les jantes، je voulais des jantes barre 17. Donc قعدت نحوس، لقيت غير هذوك les modèles تاع la Chine، كيما par exemple تاع Golf GTD، Golf GTI، ما عجبونيش. هي حتى واحد صاحبي شغل قال لي بين نبيع les jantes تاعي، عنده une Ibiza، قال لي بين نبدلهم. هي طرت عليهم direct، جيت لهم des pneus صغار، درت pneus barre 40 وركبتهم فيها. Très bien. طاحوا عليها. صاي. Ils sont simples وطاحوا عليها. انا personnellement نعطيك l'avis تاعي، عجبوني بزاف. و les abonnés عباك غادي يقولوا لك، parce que مداري نقول لهم القاعده، لو بغيت تستيكي l'auto des jantes شابين وهودها، هو قال لك ما نهودهاش، الله يسهل. Oh, je suis pas le genre تاع نهودها، ما تحسيليش، هذا بالك نهودها. ياك. بصح انا pour moi زعما j'ai jamais eu l'idée، jamais جاتني في راسي باش نهودها. Très bien. نلحقوا هذيك الليون، هذيك صاحبي عقيد جيمون. طيب. شنو عجبك دير؟ غادي تخرج في ال tournage صاحبي. Petite dédicace خويا العقيد جيمون والفكره. Donc راك satisfait صاحبي؟ اه، très bien، كاع هاي طالعه، راه طالعين في بوزابانا troisième. Surtout ال passage de rapport تاع DSG rapide، ها تشوف. 4500. Rapide صاحبي، rapide. C'est bon، sixième. واه، rapide صاحبي، وتزيدك في le confort تاع la conduite. تزيدك في المشي، هو تحسها بلي تمشى، تحس بلي عندك un moteur شوية puissant، alors que là c'est la boîte double embrayage اللي تخدم كلشي. Double embrayage en plus. اه، c'est une boîte double embrayage DSG 6 كيما تاع GTD تاع البلاد. Très bien. L'entretien تاع la boîte، ال vidange تاعها؟ Pas forcément, parce que c'est une DQ 250، ما تسحقش تعوم في السيت la boîte، تسمى t'as pas besoin باش دير لها une vidange boîte. 100 فوق 100 000 tours minute، plutôt فوق 100 000 كيلومتر. Voilà. Très bien. ما تسحقش. ماهيش باينت لك تبدلها ولا صاحبي pour le moment؟ Pour le moment ماهيش باين نبدلها، زعما خصني l'auto تكون à peu près تاني شغل la couleur تكون différente. واه، tapalé، بغيت تقول tapalé. تقول tapalé، ما تجيش. صاحبي يبغي يبان صاحبي. خليه. انا الاولى كاع ما كنتش دايرها الحساب، بصح كي وليت نصوب هاد l'auto، تشوف الناس كي تدور تشوف فيك par rapport l'auto اللي خير منها، تحس bien sûr que واحد la fierté هكا. Voilà، تحس روحك شغل شريت l'auto. واه، voilà. La différence بينها وبين l'auto كحلة ولا بيضاء ولا، c'est que الناس دور ريسها tout simplement. واه، وروماركيت même les gens راهم يبغوا هاد اللواطه تاع كل يوم، يبغوا يستيكوهم، يديروا لهم des petites touches هكا. وستيكاج ثاني روماركيت par rapport البكري ودروك، شغل كي نهضروا على le goût راه خير من بكري، راهم يعرفوا يستيكو ولا. راهي حاجة simple يردوها vraiment شابه بزاف. واه، très bien. شايف، تاع يزيدك quelques jantes، يزيدك شوية fumé من يرابيسيها تولي تبان magnifique l'auto. Voilà، le sticage تاع بكري وتاع دروك تبدل. Différence كبيره. ولا دروك plus simple. واه، plus ما يديرش l'échappement تاع شكيل ولا زعما ولات vraiment. و l'autocollant. Voilà. خلونا من l'autocollant. L'autocollant في pare-chocs، انا نكره l'autocollant في pare-chocs. واه، يخسرها كاع. Préfère pare-chocs كيما راه d'origine، ما صحش كاع ندير لها autocollant. Consommation تاعها صاحبي؟ تكونسومي. ياك. تكونسومي ديك 15 لتر كي تمشى normal؟ كي تمشى normal لا، ما تكونسوميلكش. اه، كي تعفس شويه. هي العفسة في ال plein. اللي تعمر plein، parce que تعمر par exemple 500 دينار ولا غادي تروح لك في même pas une journée، surtout لا الدور. Très bien, très bien. Je pense que درنا le tour صاحبي، ها هضرنا على كلش، ما نسينا والو. Pratiquement كلشي. ياك. على كلشي. ها زيد شوية صاحبي. زعما je la conseille، شحال من واحد راه باغي يشري l'auto وعنده budget زعما limité، انا conseille la Polo. La Polo. اه، ما نكذبش عليك. و après c'est des goûts. Après c'est des goûts. Mais زعما c'est la voiture la plus simple، la plus belle، في budget صغير. Très bien، très bien. تلقاش خير انا pour moi. خويا merci beaucoup، يعطيك الصحة، ال présentation. Plaisir والله. خفيف ظريف. Très bien كاع. واه، نتوما تاني كيما قلت لكم، لا باغيين تبريزونتو la voiture تاعكم، ما تحشموش، ما تحشموش. انا ثاني بنادم حشام، بصح normal. واه، ça fait plaisir كنا نبارطاجو هاد bon l'amour pour la bagnole صاحبي. اه، انا j'adore les voitures، c'est mon délire. نقرا عليهم، نحوس عليهم، نشوف les nouveautés، نشوف كلشي. لا، l'Algérie الله يبارك، j'ai bagnolard يبغي l'auto. ها ما ديك المرة عندنا في l'Algérie غير l'auto و ça y est. Surtout les jeunes تاع دروك وكاع راهم يبغوا بزاف يستيكو les voitures، pas besoin حتى يشري une voiture de sport وكاع. لا، pas forcément، لا قادر n'importe quelle voiture تردها شابه، c'est des goûts. واه، voilà. C'est des goûts، زعما n'importe quelle voiture قد تشري par exemple، مش عارف انا، l'auto simple classique هكا، دير لها quelques jantes شابين، تولي تبان vraiment شابه. Voilà، هذه هي. هذه هي. Je te remercie صاحبي. On a fait le tour. On a fait le tour خويا. Merci beaucoup والله. Voilà, à la prochaine vidéo ان شاء الله، تهلاو في روحكم.